شهدت الحلقة 24 من مسلسل دروب المرجلة تصعيدا كبيرا في الأحداث، حيث بدأت الحلقة بتطور خطير بعد أن تمكن فزاع من احتجاز كل من قمر وجراح ووضعهما تحت سيطرته في محاولة واضحة للضغط على شاهين والشيخ صقر وإجبارهما على الرضوخ لشروطه. كان فزاع يعتقد أن احتجاز قمر وجراح سيمنحه ورقة ضغط قوية تجبر شاهين على التراجع، خصوصا بعد الخلافات والصراعات التي تصاعدت بين الطرفين في الحلقات السابقة. وفي المقابل يعيش شاهين صدمة كبيرة عندما يعود إلى المنزل ليجده خاليا من قمر وجراح، ليكتشف لاحقا أنهما قد اختطفا. ولم تمضي لحظات حتى يتلقى اتصالا هاتفيا من فزاع الذي يخبره ببرود أن حياة قمر وجراح أصبحت بين يديه، ويضعه أمام خيار صعب، إما أن يسلم نفسه أو يتحمل عواقب ما قد يحدث لهما. هذا التهديد يزيد من توتر الأحداث ويضع شاهين في موقف حرج بين إنقاذ أحبائه أو الاستمرار في مواجهة فزاع. ومن جهة أخرى تتصاعد الأحداث مع لطف شقيق أم جراح الذي يجد نفسه متورطا في مخطط خطير بعد تعاونه مع مبروك وجرمل. لكن المفاجأة التي تقلب الموازين لاحقا هي أن لطف ومبروك وجرمل لن يستمروا في العمل لصالح فزاع كما كان متوقعا. فعندما يدركون أن الشيخ صقر وشاهين ورشا والحكومة قد توحدوا جميعا في مواجهة فزاع، يبدأ الشك والخوف يتسلل إلى نفوسهم، ويشعرون أن استمرارهم مع فزاع قد يقودهم إلى نهاية خطيرة. في هذه اللحظة تبدأ ملامح التغيير بالظهور، حيث يتراجع مبروك وجرمل عن دعم فزاع، كما يحاول لطف تصحيح خطئه بعد أن أدرك حجم الكارثة التي تسبب بها. وتتحول الأحداث تدريجيا نحو محاولة إنقاذ قمر وجراح بدلا من تسليمهما كورقة ضغط. وفي الوقت نفسه يصل سيف إلى المدينة ليكتشف أن جراح ووالدته وقمر لم يعودوا في المنزل، الأمر الذي يثير قلقه الشديد. وبعد فترة قصيرة يتلقى اتصالا من فزاع يخبره فيه بأن الأولاد محتجزون لديه، وأن الحل الوحيد لإطلاق سراحهم هو أن يقوم شاهين بتسليم نفسه. هذا الاتصال يزيد من تعقيد الموقف ويجعل الجميع في حالة توتر وترقب. وبينما تتصاعد الأحداث يتخذ شاهين قراراً صعباً بالتضحية بنفسه من أجل إنقاذ قمر وجراح، حيث يوافق على تسليم نفسه لفزاع على أمل أن يفي بوعده ويطلق سراحهما. لكن الأمور لا تسير كما خطط لها فزاع، إذ تبدأ الحكومة بالتدخل بعد أن أصبحت القضية أكبر من مجرد صراع قبلي. وفي نهاية الحلقة تتدخل القوات الحكومية بشكل مفاجئ لتندلع مواجهة كبيرة ومتوترة بين رجال فزاع والقوات الأمنية، وتتحول المنطقة إلى ساحة اشتباك حقيقية في مشهد مليء بالتوتر والإثارة، حيث يحاول فزاع الهروب وإنقاذ نفسه بينما تتقدم القوات للسيطرة على الموقف. وتنتهي الحلقة على مشهد مشوق ومفتوح يترك المشاهدين في حالة ترقب لما سيحدث في الحلقات القادمة. هل سيتم القبض على فزاع أخيرا؟ وهل ينجح شاهين في إنقاذ قمر وجراح؟ أم أن فزاع لا يزال يملك مفاجآت أخرى قد تقلب الأحداث من جديد؟ في الحلقة القادمة من دروب المرجلة الجزء الثالث يبدو أن نهاية فزاع ستكون على يد سدرة، فبعد أن قتل فزاع زوجها فهد لم تنسى سدرة ذلك اللحظة، وستظل تخطط للانتقام من فزاع. وكما شفتم في الموسم الثاني من الحلقة، حيث أم جراح أصابت فزاع وكانت سوف تقتله، ومع التصعيد بين رجال القبيلة وعصابة فزاع تصل سدرة أخيرا إلى مكان الذي يختبئ فيه فزاع. وفي لحظة المواجهة الحاسمة تقف سدرة أمامه وجها لوجه وتذكره بجريمته حين قتل فهد، لكن فزاع يحاول التقليل من شأنها أو الهروب، لأنه لا يتوقع أن تكون هذه نهايته. لكن في تلك اللحظة ترفع سدرة السلاح وتطلق النار عليه، لينتهي أخيرا واحد من أخطر أعداء القبيلة. وبموت فزاع يكون انتقام سدرة قد تحقق، وتنتهي مرحلة طويلة من الصراع مع فزاع.